شكون شفتوا اللي معروفين يعني وكنقولوا لك عاود يردونا ثاني بدون ذكر اسرار يعني بدون ذكر اسرار. كنت رايح للمحامي نشوفه. نعم. تلاقيت بكمال البوشي. نعم. هو كان رايح للمحامي، تلاقيت به مشينا كتفارق. حكينا مروان بودياب، يعني شعورك وانت تروح من قاعه المحكمه الى سجن الحراج؟ حنا كي نطق الحكم هذاك بالتاجيل جا خلاونا في واحد لاصال وحدنا، وين يحطوا الاخرين كانوا هما داوهم للحراج، كون حنا كنا مع لي جوندارم يعني يدونا وحدنا. بقيت انا وعبدو بمده شحال 20 دقيقه ما قدرناش كلنا ما خرجت، ما قدرناش نهضروا ونشوف صدمه فيه. شوك يعني. انا تكسلت فوق هذيك، هو تكسل منفصليه وقاعدين نستناو واش راح يصير. راح تدخل العالم سمعت عليه برك، ماكش عارف هذا السجن واش، راك خايف ما تقدرش تقول ما تخافش. انت ما كنتش تتوقع بانه تروحوا للسجن؟ ما توقعتش. جامي دخلت لك في راسك؟ à aucun moment j'ai imaginé, je n'ai imaginé بلي ندخل الحبس. شوف كي قال السجن المؤقت الحراج، ما حسيت لا القسم تاع المواطن، حسيت لا tu verras plus ta famille، ما تقدر تكمل الكلافي تاعك، الخدمه تاعك، الموقع تاعك، الناس اللي راك عليهم مسؤول واش تقول لهم. كي دخلنا في هذيك لابيس لا سيلول هذيك قبل ما نلحقوا لا سيلول، تفضل. لا تاع في المحكمه، لا سيلول تاع المحكمه كنا وحدنا الجو ما قعدناش البوكس فوالا بلوت. ومن بعد يرفدونا لي جوندارم، كانوا تعاملوا معنا بطريقه صح. انا نحييهم باسكو حسوا المالور، حسوا لا ديتريس، اون ايتي اون ديتريس. اي بي كي دخلنا الحراج، كي تحل الباب هذاك، اون ايت اونتري اون مارشي فير نوت ديستان. دخلنا موند sur lequel on entendait tout et rien. دخلنا الداخل، لي ريسبونسابل تاع الحبس كانوا يستناو فينا، شافوا الضجه الاعلاميه اكسيتيرا. اون ايتي بيان اكويي، ils ont fait de leur mieux pour nous rassurer. نشفى واحد الكلمه كيما توشي، قال لي ما تقلقش خويا عبدو، قال لي هنا خير من برا. قالها لي هكذا، قال لي هنا خير من برا. لا مسجون، لا ماشي مسؤول من في لادمينستراسيون بينيتونسيير كو جو سالو. قال لنا نقول لك الجمله اللي قالها بدون ذكر الاسماء. لا هنا يتساوى الجميع في الحقوق والواجبات. المكان الوحيد اللي كان تساوى في الحقوق والواجبات، وما تخافوش، نعرفوا قضيتكم ومرحبا بكم. وهنا وكي دخلنا انا هناك راح لي 50% من هذاك الشعور. عرفت بلي خلاص راني امام القدر تاعي، راح عندي عالم جديد راح نكتشفه. جي بري كونفيونس ودخلت. تبدا باك ليطاب الاولى عبدوك شايفي لك تحط فيس تاعك، تحط فيس تاعك، ترد اكسيتيرا، تحط دراهم، تحط كاع حوايجك اكسيتيرا. اجراءات قانونيه سامبل. بيان سور اون ا بوكو ديسكوتي باسكو ميم الناس اللي يخدموا في الحبس يعرفونا مليح، دونك يسقساونا لي كومونتير تو سا لي ديبا كيفاش لحقنا رحنا تما اكسيتيرا. الناس كانت كاع مخلوعه. اي بي لا بروميير مارش نمشيو في ان كولوار، وكانوا لي كور، كانت دي كور الناس برا، سي دي كور معناتها الساحات وين لي بريزونيي لي ديتنو يخرجوا يقعدوا فيهم 2 سوايع قبل ما يولوا لي صال تاعهم. الناس عقلونا بداو يعيطوا، يا لي زوم يا لي زوم يا لي زوم يا لي زوم. Je n'ai jamais senti un soutien aussi franc, aussi sincère. يا لي زوم يا لي زوم، ما تقلقوش انا معاكم. حبسيه يعيطوا هكذا، يا لي زوم يا لي زوم. تجمهر انتم درتوا، ماشي غير تجمهر. ومن بعد كملنا وين نمشوا ينسالوي انا معاكم، يهضروا ويضربوا في الحي ويضربوا في الباب هكذاك، وني افيك فو، انا معاكم انتم رجال. لحقنا سكون ابل ليطاب لا ترانزيت. عباك يدخل السجن جست بالترانزيت دابور. ترانزيت قعد يومين ولا 3 ايام، ومن بعد كيبعثوك انتقال يعني قبل ما يبحثوك. دخلنا العبور ترانزيت. انا جو لو دي ان فرونسي بون بالعام يعطوا ترانزيت العبور. دخلنا داخل ترانزيت، لقينا اون ايكيب تاع مسجونين 4 بيرسون كانوا يسيقوا وجدوا كلش ويستنوا فينا هكا يشوفوا فينا. القانون العام مسجونين من القانون العام، قانون درواكم شافوا فينا هذا مخلوعين. قعدنا 2 مينوت هم يشوفوا فينا احنا نشوفوا فيهم. كيس كي سباس بوركو فوزيت لا. وكانوا يعرفونا. داونا الفراش، داونا نمبر 1 دينا فراش ان كوتي دلوتر. يفو فوار بلي سي اون غروند سال ترانزيت. بدينا نقصروا معاهم، حكينا على كلش. القضيه تاعنا ما كاينش عبالك القضيه تاعنا اش حكيناها في السجن. يا ربي عبالك السجن ما كاين والو، توتي فيرمي. تشوف كلو ان تي في، تشوف التلفزيون الرسمي، ولا بي ان سبور باش تشوف لي ماتش، ما كاين حتى حاجه واحده اخرى. والحكايه كاع يدوروا على الماكله ولا المساجين، كل واحد يحكي حكايته. La prison en Algérie, c'est un lieu d'histoire. C'est le seul endroit où tu parles de toi-même honnêtement. Parce que tu n'as rien à faire.
c'est le seul endroit où tu écoutes l'autre. Parce que tu n'as rien à faire. سنأتي راحت لك الصدمة يعني في اليوم الأول في اليوم الثاني. Franchement, غير دخلنا لطون زيد وقصنا خلاص. On s'est adapté. نقول لك علاش on a accepté notre détention. Elle est devenue une réalité. Il fallait s'adapter. خلاص il fallait s'adapter. C'est le fait accompli. Le moment où je l'ai accepté كي حفونا. On est parce que قبل ما تروح للعبور جوزنا عند كوافير يحفف لك كلش نحن كاع الشعر. بعد ترفد واحد اللوحه فيها ترفد واحد اللوحه اسمك كما نشوفوها في الافلام نفس في الافلام الاخر يصوروك c'est bon. On devient, attention, ça c'est un moment important, on t'a plus de nom, t'as plus de prénom. Un chiffre. Un nom. T'es 268 106. انت يا مروان 264 105 صح. دخلتوا الان راح لك الصدمه تاعك انت ايضا كما عبدوا في البدايات. راحت لي صدمه لكن لقيت صعوبه ربما في النوم. اول ما راك مع ناس غرباء بالنسبه لي كل واحد حكايته يعني باسكو العبور يتعمر في الليل. احنا كي دخلنا لقينا فارغ. العبور اللي من المحاكم يجيبوهم. العبور سي قالوا لنا جمله عبد الله نقولوا لها السيد هذا كان نظف كاع العبور صباح قال لنا بلي قالوا لنا راكم جايين. قلت له وقتاش قالوا لك انا جاي نستقبلوكم يعني. قال لي صباح قالوا لنا بلي راكم on a eu droit à un comité d'accueil. Un comité d'accueil. العبور ce qu'on appelle le prévôt هذاك le prévôt c'est le responsable de la salle تاع الحبس. Ce qui est incroyable et c'est là où بالك le choc بدا. ماشي مع الاول لو شوك كي دخلوا كاع الغاشي في العبور لقينا رحنا 120 150 dans une salle dont la capacité تاعها يا ربي 60 ولا 70 avec deux toilettes et tu dois patienter faire la chaîne et tu partages deux toilettes ou deux robinets تاع الماء مع 120 ولا 130 واحد والناس اللي قاعده تحت في الكالاج كاش بلايص. نبقاو في الحاله تاعكم فقط يعني بقيت يومين ثلاثه في منطقه العبور 48 بعد ما دخلتوا يعني الزنازين المخصصه لكم او القاعات مع الموقوفين الاخرين تلاقيتوا بالزملاء تاعكم اللي وقعوهم في نفس الفتره؟ ستي في نفس اليوم على اعتقد الثانيه صباحا. جاو زوج تاع الصباح جاو كامل بوعكاز وفضيل ماهوش زملائنا يعني هما ناس نعرفوهم ماهوش صحفيين. عادل الملاح هو اللي زميل ولاو زملاء في السجن يعني tous des prisonniers, tous des numéros. Donc par la force des choses, ولاو des amis. كيفاش تلقيتوهم يعني عدنان الملاح ولا بوعكاز ولا فضيل الدوب النفسيه تاعهم اللي كانت النفسيه تاعو ربما ضعيفه ما نعرفش نقولها بهذه العائله اللي تشوف تاعو ولكن الان تغيرت شويه. كان فضيل الدوب في البدايه ما تقبلش الواقع ما تقبلش وين راه وكان يستنى يعني امر حيحدث بالك حيخرج غدوه غير واش راه صاري بقى غير يعاود لي صدمه يعني هو ايضا صدمه. فضيل خلاص رانا في الحبس وانا شجعت كي كانوا الكل يعني كي كنت نشوف روحنا جروب ورانا كيف خلاص لاني ما بقاتش الضربه راهي chacun apporte chacun est le psychologue de l'autre. Donc on s'est soutenu, il y a eu une solidarité même dans les affaires تاعنا sont complètement différentes. Peu importe si on est coupable ou ماشي coupable. كاع ومن بعد كي جاو الغاشي كاع داروا بينا. دونك تحس الناس يسانتيريس توا كل واحد لافير تاعو هذا سراق هذا قتل هذا الاخر هذا دروغ هذا مخدرات كاع تلاقينا في ضرب لو ترانزيت سي ميلونجي. فاهم لو ترانزيت سي ميلونجي من الترافيك من لافير دو دروغ دو كوكايين جوسكا ان كريم دونور حتى سرقه تاع بوستا طوموبيل كاع نتخلطوا. دونك واحد لو ميلونج انا المجتمع يعني المجتمع تعرف لا ميكسيتي سوسيال ماشي كيفاش يقولوا بالعربيه لا ميكسيتي سوسيال الاختلاط الاجتماعي. الحبس في الجزائر سي لو سول اندروا وين كاين لا ميكسيتي سوسيال. كاين المجتمع بكل تناقضاته يعني بكل مستوياته داخل يعني كمال بوعكاس فنان ما يقدرش في الجزائر تاع اليوم تاع 2018 يتلاقى مع جاردين باركينغ ولا واحد قتل مراه ولا اكسيتيرا الا في الحبس. نعم يساكري ميكسيتي واحد لي زيشونج واحد لي ديالوج يعني كما يقولوا دو تروازيام تيب. عدنان الملاح لانه سمعنا باللي اخبار انه صحته من الدهوره اللي نحييه هو ايضا ونتمنى له الافراج ايضا لكل الموقوفين يعني كيفاش كان وضعه الصحي كيفاش نفسيته الى اخره. اليامات الاخيره كان وضعه الصحي بكل صراحه متدهور où il était en panique. Psychologiquement, moi je le sentais très diminué. Très diminué. وعنده un problème cardiaque. قلبه يعني جسديا ونفسيا. جسديا عنده un problème cardiaque. Donc il n'a jamais fait le bilan. عدنان ربما في اسبوع ما رقدش. مشكله حتى تاثر على ما يرقدش. انا نوض في الليل ولا نلقاه نايض الصباح باش نتوضا نصلي نلقاه نايض مريح. عدنان ما رقدش لا ويسأل
بعد داوه العياده اعتقد راح عاود انا ما تبعش دوك لاسويت اللي عنده مش خليته في حاله كانوا متكفلين به يعني طبيا كوريكت. شوف في الحبس يعني باش كلمه حق المعامله يجب قول كلمه الحق يعني. من المدير يعني الى الاعوان لي زوفيسي كاع ايزيتي جونتي كولابوراتور يحترمونا. عندك حقوق كما يقولوا هما عندك كود، احنا عندنا كود معاك تحترم الواجبات تاعك وحنا نعطيك حقوقك وكلش كان يمسير. كنا ان يتم هذا في الخارج والله قلنا لهم كل كان تمشي الدوله بهذه الطريقه اللي في الحبس والله احنا جو لو دي دو سانسيريتي جي ايتي بلوس ريسبكتي et je me sentais plus en sécurité en prison que dehors. والله حق sur la tête de mes deux enfants يعني على راس ولادي العزاز غير حسيت روحي احترم علاه باسكو مساواة وني توس ايغو زوج يقادروك يعرفوا الخدمه تاعنا تاع كصحفيين اكسيتيرا اون افي نوتر اسباس انو بعد رحنا ليزولمون خرجنا من العبور رحنا ليزولمون كنا في زلزاله واحده انا مروان بودياب عدلان ملاح وهو ريب بوخرس خو امير ديزان كنا كاع في كنا dans une même cellule on sentait que في المجتمع تاع الحبسيه هذاك اللي تلاقينا بهم اكسيتيرا qu'on était davantage respecté qu'il y avait plus d'humanisme. هاي بعث لك الماكله تضامن كاين بين الحبس. ما عندكش قرعه ما يبعثوها لك، ما عندكش الماكله يبعثوها لك، بعثونا حوايج حنا دخلنا بلا حوايج حنا رفدونا من كاردافيو وحنا بلا حوايج، بعثونا الحوايج بعثونا تقاتشر بعثونا الماكله صاحبونا وجاو لنا دي جون. انت كي تسمع واحد عنده ان كريم دونور قتل خوه، واحد قتل جارته، واحد عنده 75 قطار تاع الاخر، ومن بعد كنا دون ان كارتي تاع الاعدام افيك لي زافير دو تيروريزم. شفنا ميم الناس اللي عندهم افير تاع الارهاب اكسيتيرا يعطوهم سبيسيال. هادو كاع ناس ils oublient tout ce qu'ils ont vécu avant ils créent une nouvelle identité. وفي الحبس هذاك واحد لي زيشونج واحد لا سوليداريتي انكرويابل. تحس كيفاش هذا يدير فيا الخير وكي نخرج برا واخرين يحبوا يضربوني ويطيحوا عليا ولا يرفدوني وين ماكوز اكسيتيرا. Ça a été incroyable. Le mot incroyable. Choc. Un choc pour moi c'est un choc. المجتمع تاع السجن هذاك مجتمع انا كنت حاب لو كان برك وهذه امنيتي انه الظروف المعيشيه تتحسن، لانه في السجن الحراش كاين ظروف معيشيه واعره، وماذا بينا يتحسنوا، وماذا بينا سورتو يعطوا الاعتبار للناس اللي تخدم في الحبس. سي تري ديفيسيل ترافاي باش تخدم في الحبس، باش تكون ان غارديان لازم تكون بسيكولوج، لازم تكون جوريست، لازم تكون بوليسي، tu dois être polyvalent، تتعامل مع ناس بالك très violents، tu dois leur parler، les dialoguer et ces gens il faut vraiment prendre soin de ces gens-là. طيب خلال بقائكم يعني في السجن وكنتوا تستقبلوا العائلات نتاعكم، يعني كانوا ينقلوا لكم واش يحدث خارج اسوار السجن، يعني في المجتمع في البلاد هذا مشكل كبير. نعم. بس فهم مليح باللي الجزائر سا سي ان غرو بروبليم اللي هو لي بريزوني يشوفوا في فاميل تاعهم اون فوا في 15 جور. نعم. اي سي ان بارلوار. نعم. كاين فاصل زجاجي تكلموا بالهاتف يعني 15 يوم. نعم. دونك ما احنا قعدنا 15 يوم. بالمناسبه يعني سكي انورمال ا مون سونس. بالمناسبه كمال البوعكاز اللي عنده 3 بنات يعني ربي يكون معاهم، طلب يشوفهم في غرفه خاصه لانه رابروشي لاسباب انسانيه، لانه توحش ويقول توحش ابنته بزاف وماذا بهم، ودار طلب اعتقد عن طريق هيئه الدفاع باش يشوفهم. لا ادري نتمناو ان شاء الله نتمناو يوافقوا يعني هو وغيره يعني لازم اجراءات بارلي. نعم اتي بروش صعب سيتي تري ديفيسيل. صعب كانت تجربه صعيبه كاع. سيتي ليكسبيريونس لا بلو دور. كي جاو عندك شكون جا عندك؟ جا الوالد زوجه والاخ واخوك. يعني حكينا يعني اذا سمحت طبعا انا نتمنى ما نقلبلكش الواجهه، ولكن معليش انا اليوم جيت وبكيت ومكمل وين راح. البكاء شعور انساني، الشعور راني نخرج والله غير راني نخرج. ملي خرجت ممكن يكون طريقه تاع سيت ايميسيون اون ثيرابي فينالمون. اكزاكتومون سيت اون ثيرابي باسكو ما قدرناش نهضروا ايور مع العائله، ما تقدرش تحكي لهم سيرتان شوز يخافوا يقول لك بابا نحكيو بحريه واحترام للقانون، ولكن نحكيو بحريه بدون ان نكون طرف، لا ما نجرحوا واحد، ما نجرحوا حتى واحد. نعم تفضل. دخلت نستنى وقتاش يجي وقت اسكو يعرفوا يروحوا يجيبوا، تبقى تسقسي بابا يعرف يروح للتريبيونال يجيب الورقه باش يعطوا لوتوريزاسيون يشوف، تبقى غير تسقسي ماكش عارف. شوف تما راك منعزل على العالم الخارجي ما بالكش واش يصرى. تجاو عيطوا لي نشفى لها كنا مع عشيه مروان عندك بالوار السعاده لحقت كي شفتهم هما بكاو. صدقني في هذاك الفار انا ما بكيتش
انا حبيت نعطي لهم هذيك الصوره تاع امور بخير نضحك. قلت لهم واش بيكم؟ قلت لهم يا مات وين جاي نورمال وفاهم في بابا. قلت له راني مليحه هنا ورحت كنت لابس زعما مليح ودبرت هكا فيستا وحكيت معاهم. دبرت فيستا يعني ما كانش عندنا دخلنا بالحوايج بلبسه واحده. حكيت قلت لهم رانا هايلين داخل وبيان. وقالوا على كنت تبكي واش كاين. فهمتهم في القضيه هاي وشنو هي القضيه. ما كانوش عارفين، ما عرفوش انا كي رحت الحبس كانوا يشكوا ابتزاز خلعوا واش داروا وليدنا يعرفوني يعرفوه مروان. كي حكيت معاه هذا كبير يعني هذا كبير لما ما تكونش معلومه صحيحه. لي ديغا سور لي فامي سون ايريبارابل. هذا باش تفهموا مليح. تفضلوا بعد حاجه شفتها ثم انا راسيوليتهم هما راحوا كانوا مطمنين من جهتي. لكن انا اللي كنت انهرت يعني انا غير راحوا دخلت صرا لي انهيار ما قدرتش. كي شفتهم هذيك تمنيت ما يجوش. لكن فرحت كون ما جابتليش بنتي. كون شفت بنتي بهذيك الطريقه كنت ما نقدرش نجوز الحبس. وباش جوز هذوك 15 يوم نذكروا كاين ناس مجوزه سنوات. انا 15 يوم لكن انسان شويه حساس. انا فنان مانيش واش درت. دخلت نحيتهم من راسي. نسيت باللي كاين هذاك العالم. قلت هذا هو الحل الوحيد وتفاهمنا عليها باش نقدروا نعيشوا بور تونير يعني بور ريزيستي كيف مع الوضع. 15 يوم هذا هو العالم تاعي. هذا هو التلفاز اللي عندي. هذه هي لاكور اللي عندي. والوقت نقضي 26 ساعه في الزنزانه. نتمنى يجي محامي يشوفني باش نخرج نتلاقى به باش تبدل تمشي برك في هذاك الكولوار ويقيسك شويه هوا. وراني جوزت 15 يوم تاعي. عبدو لما في الزياره العائليه يعني الاولى نظن الاولى والاخيره يعني كيفاش تقبلت شكون جاك وكيفاش؟ جاتني العائله. جاوني العائله وكي شفتهم ما جاوش ولادك؟ لا ما جاوش ولادي اوغوزمون. شوف طفل صغير يشوف باباه ديغيغ اون فيتر وبالتليفون ما تمناها حتى واحد. جو بونس سانسيرمون que le système judiciaire تاعنا يتبدل. C'est inhumain. ما تقدرش توشي وليدك يا سي حناشي. Tu peux pas le toucher. Tu peux pas l'embrasser. Tu peux pas le sentir. Tu parles au téléphone وهكذا انا شفت عيني يدير يدك هكذا في الزجاج وهو يدير يدو في الزجاج. C'est inhumain. C'est un système inhumain. Je veux dire, il y a des pays voisins comme le Maghreb ou la Tunis, leurs prisons sont pas comme ça. Il faut revoir ce fonctionnement. Parce que c'est qui trouve le habs. نورمالمون كاين ادماج. نورمالمون تخرجوا من الحبس تخرجوا انسان. انت كي تخليه يشوف عائلته ما تخليهمش يتوشيوه يشوفها خطا في 15 جور. وكاين ناس اللي في السجن في الحراش. كاين ناس اللي راهم تاع مناصط. كاين اللي سون اوريجينال دو بويرا دو ولايات يعني دي ولايه لوانتان باش يجي يشوف فاميلته باش يجي يشوف وليده في الحبس راهي رحله. il peut pas le toucher. il peut pas le prendre dans ses bras. كيفاش انسان كيخرج من الحبس ولا يخرج لك مواطن يخرج كريمينال. il va faire pire. moi quelqu'un واش قال لي واحد ان تيمونياج دخل بور ترافيك دو دروغ قال لي عبدو كي نخرج منهم نضرب بلي غروناد. قال لي ils ont fait de moi un monstre ce système. il a fait de moi un monstre. الحراج ولي تالمون نومبرو. لكن عبدو احيانا لا يجب ان نحكم على الاشياء بالعواطف لانه بعد العواطف جي ابري ليموسيون كاين لا ريزون. لما واحد عفوا انا بار سيانتيفيك محاباه عفوا نعطيك رايي ومن بعد نخليك تعبر. نحترموا كل الناس وقلنا من قبل انه كرامه الانسان وحده. ولكن لما واحد يتاجر في المخدرات لازم يتعاقب. لما واحد يقتل لازم يتعاقب. لما واحد يغتصب طفل لازم يتعاقب. القانون يجب ان يطبق. ما يرجعش يعني الحبس فندق 5 نجوم لكن هو حبس. الحبس اهم. عفوا عبدو ساترك لأن العقوبه هي فقدان الحريه جراء الفعل اللي تقوم به. ولكن ما لازمش تحول الحبس الى فندق 5 نجوم. تفضل. فقدان الحريه ماشي فقدان الكرامه. لا اتونسيون غير ماشي فقدان الكرامه. انا متفق معك. وشو الغول تاع السجن لو رول دو لا بريزون سي دو رينسيري هادو لي ديتنو. اعاده ادماج سي دو رينسيري هادو لي ديتنو. انت كي تو برون ان جون تاع 18 ans على جال طرف زطله وترميه دون اون سال تاع 70 بيرسون يرقد في القاعه ويهضر مع دي ترافيكون دو دروغ اللي كون بلو دونجورو كو لوي ولا مع الناس اللي قتلوا وما تعطيلوش حقوقه وما تربيهش وما تخليش ويفقد لو ليان فاميليال لو ليان افيكتيف. تقتلوا لافيكسيون. سكي دو بلوز هيومان شي نو سي كوا سي لافيكسيون. كي يخرج لك برا من 4 سنين ولا 5 سنين كاس كي فا دوفنير؟ ماشي حيكون مواطن صالح مش حيكون مواطن ريزونابل. يفو انا هاوليك نشتها بعيني سي حمد. انا جو بارل سيانتيفيكمون. جي ديسكوتي افيك دي جون. انا كنت نخرجوا لو كور ابوك الحراش
contrairement aux autres prisons algériennes. Tellement غاشي عندنا كنا في 3250 هكذاك tellement غاشي الكور عندك une fois 2 heures par jour يعني 2 سوايع في النهار تشوف الشمس الساحه يعني الساحه alors que في لي زوتر بريزون براتيكمون تخرج 2 fois par jour من الحراسي بارتيكولي غاشي كبير تشوف 2 خطرات الشمس يعني يكونش بالبارودة كيفاش تخرج بسيكولوجيكمون كيفاش هذاك تعاود تدمجوا جو بارل جو سي با كومون ميكسبريمي عبدو وثاني مروان يعني لما كنتوا في السجن يعني بسرعه يعني ممكن تحكي لنا شكون تقابلتوا لانه كان شخصيات معروفه في السجن يعني شكون شفتوا اللي معروفين يعني وكنقولوا لك عاود يردوا لنا ثاني بدون ذكر اسرار يعني بدون ذكر اسرار كنت رايح للمحامي نشوفه تلاقيت بكمال البوشي هو كان رايح للمحامي تلاقيت به مشينا كتفارقنا السلام عليكم سافا مليح البوشي راهو بصحته كان بيان بسيرفات يضحك بعد هو دخل كان مقابلني يعني مع المحامي هو محامي بقيت غير نشوف فيه نسيت قضيتي ونشوف فيه هو يحكي مع المحاكم مع حتى ويدور ليا ما شافني غير نشوف فيه هذا علاش راهو يشوف بداو في زوج يدوروا ومن بعد انا بالك الحس تاعك صحفي يعني جبنا به عرفنا وبدا يدور ويسقسي في المحامي تاعو ومن بعد انا خرجت هو طول مع المحامي تاعو كان هذا شكون تلاقينا ايضا اعتقد تلاقينا بوكو دوم دافير تلاقينا بوكو دي بوليتيك عاشور عبد الرحمن تلاقيتوا مع عاشور ما تلاقينا عاشور عبد الرحمن تلاقينا مع حاج سعيد مراد حاج سعيد تلاقينا شفنا بزاف ناس لا ليستا لي حاج سعيد ديسبلاي ديسبلاي فوالا جاز برك هكذا من بعيد شفنا تلاقينا لي نو بالك دوطخ نو فودري با كي سوا سيتي باسكو الناس ما يسمع بهم في العالم بالضبط ولكن لي غروند رونكونتر كون في il faut citer leur nom, quelques grands barons de la drogue في Alger, Mirana, Tyson, Samia Ould Lamia, Kishida, c'est des gens que dans la rue, qui ont des mythes. pour les في الشارع دي ميت pour les علاقتكم يعني عاديه معهم يا ودي هما اللي لبسونا كونا علاقه صداقه معهم تشوف في الحبس يعني تغير الامور وتشوف الجانب الاخر ربما اللي يكون مجرم برا لداخل الحبس يكون عنده جانب اخر تضامن ماشي كيما نشوفهم برا ربما هذو الناس برا نشوف واحد مباراه في ما نهضرش معاه لكن داخل الحبس لعبنا معاهم ماتش كنا نلعبوا دي ماتش في لاكور نلعبوا فوتبول معاهم باسكو بور توي الطون لازم تبقى لازم الحبس المشكل سي المرض يحكمك كيما تزوج بزاف حنا في ليزولمون لا سيلول 20% من الاستوديو هذا وطاقه صغيره مع البرد اكسيتيرا ما كاين والو شوفاج والو دوك تخرج لازم نبوجيو دوك نلعبوا لي ماتش كنا نلعبوا مع مقابلات نقصروا معاهم نحكوا لهم حكايات هما ما سافروش وتحكي معاهم في القضايا علاش درت هكذا علاش ما درتش هكذا سي دي مومون كون اوبليغا جامي بصح نكتبوهم تو سا بالضبط التجربه هذه صحيح انت تفكر تكتب كتاب مع مروان تجربتك في سي انيفيتابل اون فا ايكريغ ان ليف باسكو انا نكتب سلسله سيناريو انت سيناريست يعني سيناريو عن السجن واش بقصص واقعيه انا نحكي لك واحد الحكايه شفتها نقول اسمه باسكو حكيت معاه نورمال عائلة إسياخ مرصام واحد من العائلة معروف عائلة إسياخ واحد من العائلة تاعو ربما ولد ابن اخ دخل المتحف وسرق 2 طابلو تاع إسياخ تاع عمو وداهم لدارهم قال لهم احنا علاش ما عندناش انتم ما عندكم وانا ما عنديش وعلقهم في دارهم جاو الشرطه حكموا داو الحبس حكموا عاد 4 شهور حبس قال لي حقنا هذيك ونديه شوف الناس هذه ماشي ناس دخل هذا دخل من اجل فولور دو طابلو سا نيكزيست فولور دو كلاس كلاس ولكن القانون قانون يعاقب نو بيان سور اون ني با اون تران دو ديفوندر نو تدي لي رونكو اتونسيون باش ما يفهموش ماناش ندافعوا عليهم حنا رانا نحكوا كيفاش كيحكي لك ميرانا كيحكي لك باغ اكزومبل كيفاش يولي يبيع الزطله وكيفاش كلمه دو فرانس وكيفاش كانوا يضربوا مع الحومه الاخرى ويديروا سكون ابل لي كونطرا تاعهم تاع المواز ويحكي لك على المولوديه سي ان مونط كو نو لي جورناليست نو زينيورون وهذا العالم الاجتماعي لو كان حنا ما نتعلموش منه كما نعرفوش هذو الافات ما يروحوش من المجتمع ممكن تحول هذه القصص الى عمل تلفزيوني رسمي هذا وبديت نكتب في الكتابه بديت في الكتابه كتبت الخطوط العريضه القصص اللي راح نحكيها راح ندير سلسله اللي فيها يعني عد من مساجين وزنزانات راح نحكي على لي زولمون يعني بطريقه العزله كما نسميوه في الحبس العزله راح نحكي على هذاك الجناح ما نحكيش على السجن بصفه عامه لانه يعني فيه يجوا قصص يجوك ناس يعني لهم سبيسيال تلقى في عمره 22 سنه يقول لك ارهابي سبيسيال يعني الجناح يحكم عليهم بالاعدام قضايا
قضايا الارهاب سبيسيال هما قضايا الارهاب 22 سنه ارهاب نتسقسيه نتاع واش داك واحد قال لي انا كنت في القاعده في تمن راست 22 سنه في عمره تشوفوا الشاب كيفاش الشاب هذا ينتمي للارهاب كيفاش سيتيرا سي دي كيستيون اكزيستونسيال حنا اون ابيتو ديكري دي زارتيكل سور سي جون لا ولكن ما تحسهمش كي تلاقى بهم كي تشوفهم كيحكي لك واش من عمليه دارها كيفاش لقى روحو هنا كيفاش سيتيرا اللي راحوا لسوريا وحكموهم سي دي رونكونتر اتيبيك وشاكان سون هيستوار شاكان سون ديستان وشاكان دي شوز ا دير اون فات ابدو مروان ايضا يعني بدون ما نعلق على احكام القضاء او قرارات العداله يعني بعض الاشخاص منهم صحفيين وفنانين مغنيين الى اخره دخلوا للسجن تقريبا في نفس الوقت حكينا عليهم. لما اقترب موعد المحاكمه تاعكم يعني كنتوا ما وصوكمش كيفاش عشتوا اليوم الاخير مثلا هل وصوكم سي كوا واش كانت رغباتهم الى اخره؟ حبسيه اللي دخلوا معكم يعني نتحدث عن عدنان الملاح انا اللي كان معايا عن عدنان الملاح اللي كان معنا في لاسيلول. عدنان الملاح عجبتني عفسه دارها كوم انا نحب ناكل وما كانش عندنا ما دخلناش بزاف دراهم وكيفرسوا لك في الحبس ما يجوا يدخلوك دراهم باش تشري. عندنا سكون ابيل الكنتينه لا كونتين 250,000 في الاسبوع تشري. حنا كنا 4 هو ريبو خرس ما كانش عنده عبدو ما دخلش مع دراهم كنا نتقاسموا انا واش كان عندنا وعدلان بون كنت ما تكفيناش وكنت شاك فوا يقول لي هذا مازال باش تاكلوا ونقولوا عبيت كامونبير شهيتو اصبر الليله تاع اللي كنا نحاكموا جبت كاع واش كان هذاك الماكله اللي كانت حط كامونبير حط لي هذاك الكاشير الكاشير دخلت وليت تشوفوا او ليكس حط لي قلنا كولوا اليوم على شرفكم اليوم نديروا عشاء شباب هو عدلان ملاح كلينا كلنا والصباح نوضنا صباح باسكو المحاكمه يجوا يدوك صباح زاد عطانا ناكلوا دبرنا الجيل وبقى معانا ويوصينا وكونوا ما وصاكمش على اولاده يعني على زوجته وي وصاني على زوجته على زوجته بها وفي غاسيو بيان سور يوصيك مي الحاجه اللي داروها هنا عنده ولاد صغار نظن عنده ولاد صغار الحاجه اللي داروها فينا قبل ما نروحوا نحاكموا انه دعونا بالخير دعانا قعدوا هو اللي كانوا غادي يدعونا حتى هو اللي بخرس يعني هو اللي بخرس شخصيا ان شاء الله يجي نهار يخرج هذا انسان انا نقدر نتكلم فيه يعني بضمان انا عرفته نقدر عندي هذاك الاحساس كي نعرف واحد انسان بسيط جدا انا اعتقد لكم ما نقدرش كان هذا قضاء وكان انا شخصيا رايي الشخصي انه الانسان هذا ما عندوش علاقه انسان بسيط ولد عائله حد واحد روح قال لك اني حاب نعيش انا نبقى وين كنت في تاخمرت كما يسموا تاخمرت في تيارت في تيارت تحت شجره تاع الزيتون كما يقول هو راني قاعد يعني ما دخلوش في الامور هذه ما عندوش علاقه بهذه الامور ما عندوش علاقه هذا الفضيل دوب وبعكان هما ما حكيناش بزاف معهم القضيه تاعهم باسكو ايتي سيباري قعدوا معنا يومين برك في العبور وحنا رحنا لي زولمون وهما دهم دون اون اوتر سال هما راحوا لي سال ما راحوش لي زولمون دونك ما تلاقيناش بهم تلاقينا بهم خطره ولا زوج كي حنا نشوفوا لي زافوكا تاعنا بيان سور كي تلاقى سي اون رونكونت دو 1 2 مينوت دونك عاد نلقاك كذا من بعد خلاص on n'a pas eu beaucoup de temps pour ربما سؤال بقى لي سؤال او سؤالين فقط يعني في يوم المحاكمه لما رحتوا للمحاكمه كنتوا حاسين بانه ممكن تخرجوا من السجن؟ نحكي لك واش هدرت انا وعبدو كي كنا بالك رايحين في الكاميون هذاك الكاميون ديجا هذيك حكايه واحده اخرى الكاميون هذا مغلوق وواحد فوق واحد والغاشي يدونا وما كاينش وين تنفس وكنا نقصروا انا وعبدو عندك لي مينوت نخافوا نسقين يدينا نخافوا تزير عليك المينوت بعد ما كنت تعيط للشرطي يفتحها خدمه توجعك نحكيو قلت له عبدو ما درنا والو قلت له نروحوا لداخل واش جا القرار نتقبلوه قال لي واش جا نتقبلوه استعداد بسيكولوجي قلت له العائلات راهم تما لداخل قلت له ما لازمش يشوفونا اضعاف ذاك جات اللحظه تاعنا حنا خلاونا في الاخر كون قضيه وكانوا محامين بزاف كانوا الاخرين اللي اجلوهم اللي خلاونا في الاخر كي كنا داخلين الشرطه داينا قلت له عبدو ضحك دخلنا نتبسموا لداخل شافونا ديجا داك السواج تشوف العائله خلاص راهم بيان هذيك هي الضحكه ومن بعد الدور لجهه القاضي ما زيدش الدور من جهتهم ثم انا كنت خلاص فرحان صارت لاول مره احضر محاكمه نشوفها شفت بقيت نستمتع بالمحاكمه وقلت وين راح تروح يعني حتى القاضي لما قال لي واش طلبت لا طلبش يعني بالك سي حناشي الحبس يعلمك الصبر يردك فيلسوف tu acceptes ton destin et الحبس une fois que tu t'intègres à la prison ça devient banal tu deviens dans ton élément naturel en fait on est plus مرض ذكا on est plus mal à l'aise برا كو في الحبس la vérité mais il faut pas le mentir كنا نقدو خير في الحبس
كنا بالك ناكلوا خير في الحبس، دوكا خلاص رانا مدي بروغرامين كاع راني سول شوك، لا فامي مرض تخرج ناس برا يهضروا معاك. دونك الحبس يعلمك الصبر، تو اكسبت طون ديستان، يعلمك لا موديستي، تواضع باللي انت موالو، تولي هكذا رقم قدام هذا، تو اي بوتي فاس ا ليمونسيتي دو لونيفير. حنا كي رحنا كي دخلنا المحاكمه وقتاش طلع لي المورال، ميم سي جي اكسبتي مون ديستان، دخلت الحبس باسكو مول الحبس واش بقى؟ قالت المقبره ما كان حتى حاجه. شفت لو نومبر دي زافوكا، اون سانكونتين دافوكا 57 محامي. حكمني واحد لافوكا نحييهم كلهم، حكمني هكذا بيدو، عبدو ما تقلقش انا كاع معاك. كيش قال لي انا ما تقلقش انا كاع معاك، جي سونتي اون فيغتي، جو مي سوي دي الحمد لله في البلاد هذه كاين ناس يامنوا بحريه التعبير، يامنوا بالكفاح وبالنضال، الحمد لله. جو لو اوماج هذو لي زافوكا اللي كانوا رجال جاو هكذا طوعوا بالك دونتو صافي ياخذوا 50 60 مليون على لافير، اون نا با دوني ان سو سنتيم. حنا لما يقولوا عندنا الابتزاز وعندنا الدراهم، جاونا من مسيله من بسكره من الغواد من الجانب والكابيلي توت لي ريجون دالجيري، وداروا كاع مرافعات ورافعوا. à ce moment-là je me suis dit peu importe ce qui va se passer، قلت لمروان peu importe دخلنا التاريخ. je préfère entrer dans l'histoire en étant en prison que rester dans les poubelles de l'histoire en restant dehors dans un hôtel كيما شيراتو. ونفضل ندخل للسجن ونكون حر كنكون برا ونكون مسجون. نعم. سؤالي الاخير، يعني صحيح تم منحكم من السفر الى الخارج؟ نعم. كيف يعني تحصلتوا على؟ رحنا الايروبور، انا عندي اختي مريضه في فرنسا اللي اونسانت، تشوكات بزاف من اللي واش صالي في الحبس، حبت تشوفني، رحت الايروبور قالوا لي ما تقدرش تخرج. قلت لهم اي امر؟ قلت لهم انا راني حر، ما عندي ني كونترول جوديسيير، ما قتلت، ما قال لي الجوج ما والو. قال لك شوف مع القضاء لي زافوكا تاعي راحوا محكمه بير موندرايز، قال لك احنا ما درنا اوكون يستيان، انت هذيك سون صوت يستيان يعني عدم مغادره تراب الوطن. فوالا قال لك احنا ما درناهاش. راحوا المجلس تاع قضاء تاع الجي لا كور دالجي في الويسو، قال لك احنا ما درناهاش. بقات اجراءات في دار البيضاء، انا نستناو لي ريزولطا لحد الان ما كاين حتى قاضي قال درناها. عفوا ممكن القرار اتخذ من قبل ومازال اجراء واحد اخر باش يرفع؟ الله اعلم. نفس القرار اللي يتخذوا هو وكيل الجمهوريه. نعم، او قاضي التحقيق. لي زافوكا تاعنا شافوهم ني قاضي التحقيق ني وكيل الجمهوريه، ما قال لك درت انا ايستيان، قال لك حتى واحد فينا ما دار. غريبه. لماذا؟ لانه السيد وزير العدل حافظ الاختام يعني في خطاب عنده ايام فقط قال لا يمكن منع شخص جزائري من السفر بدون امر قضائي، بدون قضاء. يعني سي اون نوتر انومالي دو نوتر دوسي، encore une autre anomalie. J'espère que c'est pas un scandale. نتمنى يكون اجراء فقط قضيه وقت. رانا نستناو باش نشوفوا واش راح يكون. احنا ما خفناش، احنا ظنين نسافروا وما يقلقوش روحهم. الناس اللي مخافين ما نولوش، احنا نولوا ونسافروا توجور اوني روفنو. ما درنا صحافه في لندن، ما درناها في باريس، دايرينها هنا في الجزائر. عبدو تعرف قرار القاضي انه مواصله التحقيق، يعني استكمال التحقيق، ولما يتم وضع شخص تحت قرار المنع من مغادره التراب الوطني حتى قانونيا حتى يكون تحت تصرف العداله الجزائريه، يعني ممكن القرار ما كاش دوسي تاعنا، لا يوجد في الدوسي تاعنا ني رقابه. نعم، احنا الافراج تكون غوميز اون ليبرتي. صحيح، يعني في الحاله هذه كنت تحت الرقابه القضائيه. ما كاش في الدوسي تاعنا فيد، ما كاين ني استيان ني رقابه قضائيه، ما كاين والو. طيب. القاضي نقول لك لو بروكيور دو ريبوبليك تاع التريبيون تاع بيموندرايس وجوج دانستركسيون قضيه التحقيق تاع بيموندرايس وين تحاكمنا، قال لك حنا ما درنا والو. شكون اللي دانا الاستيان هذه؟ علامة استفهام. أطرح سؤال أخير يعني باختصار شديد لأنه الوقت انتهى. يعني قرار القاضي باستكمال التحقيق يعني أنه سيتم مواصلة التحقيق، تم استدعائكم مرة أخرى؟ ليس بعد. حسب معلوماتكم ما استدعوش أشخاص آخرين لمواصلة التحقيق؟ ليس بعد. لا أعتقد. أوكين انفورماسيون. في ثانية تقدر تضيف كلمة؟ لا مازال ما استدعوش، أنا نستناو لأنه القضية واضحة. هي دو زارتيكل اللي راهم سير انترنت، راهم في الموقع. طيب واش تقدر تزيد اكثر من هذا؟ طيب البرنامج الوقت المخصص انتهى، ممكن واحد فيكم حب يزيد كلمه يحيي قناه الحياه. الله يبارك فيك. اللي عرضتنا. الله يبارك فيك. باسكو لي ديرني طون اوني ديفنو دي كريمينال دونجورو. بزاف من الصحفيين الجزائريين ما حبوش يهضروا علينا. كان التضامن الدولي اكثر من التضامن الوطني، نوتامون في لي بريمي جور. سما شوكي.
Ça m'a choqué. يقول لك sincèrement خويا حناجي merci pour ton courage. العفو نحن نقوم بواجبنا هنا بدون تحيز. C'est devenu courageux de faire son devoir. واللي سمعتنا وما راحش تامن وتسمع في الاشاعات الكاذبه واللي دير تكيد لا ديفاماسيون اكسيتيرا. Moi je dis une chose, vive l'Algérie, vive la liberté d'expression. تعرف عبدو يعني امام الجمهور الكريم يعني انا كنت تلاقيت بك من قبل وحتى في رمضان وتناقشنا ممكن نتعاون كيف في قضايا وقلنا حتى نتعاونوا كيف القناه يعني قبل اطلاق قناه الحياه تعرفوا بيناتنا اكسيتيرا. بالضبط يعني Moi je voulais dire juste une chose. Le journalisme indépendant, il va exister في الجزائر en Algérie. بدون شك. اللي حب حتمية كره هذه حتمية. وكذلك حابين تبنوا لنا حبس كبير وتحطونا كاع فيه. من حسن الحظ انه كاين قوانين يعني اتكلم عن القوانين تحمي الصحافة وتحمي الصحفيين لكن احيانا ممكن في التطبيق يقع خرق للقانون وهذا ما يجب مواجهته وكشفه. مروان تختم شكرا. انت والجريده تاعك اللي كانت تلحق في الحبس ويحبوها الجريده تاعك يقراوها الجرائد اللي تلحق للحبس. الله يسلمك. نحكيو كنت معنا في الحبس كيلكو بار انديريكتومون. الله يسلمك. هذا واش خبرني به سعيد شيتور لانه تحدث معه وقال بانه تلاقينا بسعيد شيتور ايضا داخل الحبس. سعيد شيتور بالمناسبه نطلب له الشفاء العاجل لانه اليوم فقط دار عمليه جراحيه على راسه والحمد لله خفيفه بسيطه وطمنا عليه وتبعناه في المستشفى وهو بخير. طبعا قضيته اخرى شويه معقده ولكن نحن نتكلم عن الجانب الانساني وعن صحته كزميل سابق. نعم تفضل. والمحامين خاصه المحامين الناس اللي وقفوا معنا انا ما نقدرش نشكرهم. انا عمري ما حضرت محاكمه كانت اولى محاكمه ليا وكنت انا طارف فيها للاسف وشفت هذوك المرافعات اللي سميها تاريخيه لما يدوروا ويتكلموا علينا بفخر ونعاود نشوف لا فامي تاعي فرحانين. مرتاح باباك الان؟ الان مرتاح. مريض مسكين عنده القلب ربما شويه كومبليكي ولازم يدير عمليه. حنا رانا باين نديرو انا خايفين يديرها ما حبيناش يدير العمليه. هو حب انا عنده شويه مرتاح وشويه لا فالفا ارتيغانا هذيك شويه راحت له. قلب مفتوح يعني عمليه قلب مفتوح. ربي يشافيه. نطلبوا له الشفاء ان شاء الله وربي يخليه ان شاء الله. نشكرك مروان بودياب ونشكرك عبدو سمار واشكر ايضا المشاهدين.